صباح الخير، كي صبحتوا؟ لاباس؟ هانيين؟ نتمنى على الله تكونوا على خير وبخير. يوم جديد وموضوع جديد. البنات، الخوت، خواتاتي، خوتي، صراحة أنايا البارح خرجت من العمل، وراكم عارفين الإنسان كيجي عيان، راه كيبقى يتصنت على ضلوعو. ملي كتجي لي كيتصنت على ضلوعو، حيت منين دخلت للتواصل ولقيت بأن هذا الخبر هذا، انا ما نكذبش عليكم ما تيقتوش، وماشي ما تيقتوش، مازال كنساين الاخبار. علاش كنساين الاخبار؟ كنساين الاخبار ديال المغرب. هما تا واخا هاد الخوت كلهم اللي خرجوا بهاد الفيديوهات هادو بان شعارنا الله الوطن الملك، حنا وراء سيدنا، الله ينصرو والله يشافيه والله يطول لنا في عمره. منين قال لك بان كلهم القاصرين غيردوهم من سبته، هذيك راه سبته المحتلة، مازال ما قاطعينش لاسبانيا، مازال ما قاطعينش لاسبانيا. حنا براسنا هنا راه دوختونا وتلفتونا وراسنا مرضنا بداك الشيء، راه حنا مرضنا قسما بربي الحبيب، ما بقاش عندنا واحد اللوغو، ما بقاش عندنا. علاش؟ كنعاينوا كيفاش غادي يديروا لكم، واش غيجيبوكم، واش غيردوكم، واش كيبقى. بقينا حايرين. دابا شنو هو؟ منين سمعت البارح الخبر، قسما بربي سمعت كريم كسري، عثمان برشلونة، حيت متابعه ديالهم، ياسين المرزوقي. المهم ياسين المرزوقي، المهم مرزوقي وصافي. راسي دايخ، حيت منين سمعت هذا الخبر هذا وفيا النعاس وعيانه، ومع كنا مشيت لسيفيا، جاتني واحد الفرحة قداش منين سمعت بان سيدنا طلب داك القاصرين يرجعوا، داك القاصرين يرجعوا للبلاد. علاش هاد القاصرين غيرجعوا للبلاد؟ حيت حنا امهات هنا في اوروبا، حنا جينا وغامرنا واللي شنا، حنا جينا كبارين 36 سنة، 40 سنة، ماشي قاصرين صغار. علاش هاد القاصرين هادو؟ هاد القاصرين مازال تحت الحضانة ديال الام ديالهم، بحال واحد القطة اللي كتكون حاضنة على وليداتها. نتوما الابوان، الامهات اللي خليتو بناتكم قاصرات يمشيو في داك الحالة هذيك، واش ما عندكمش قلب؟ ما عندكمش كبده؟ ما عندكمش ضمير؟ ما عارفينش المستقبل ديال داك الولاد شنو هو؟ كتشوفوا غير الخارج جايين بالطوموبيلات، جايين كيفشروا عليكم، ما كاين غير راه برع وراه كيدوزوها هنا تيكونوا غاديين. ما كنعممش، كاينين ما كيضربوش الحسبة للفلوس، ولكن هذوك راه دازوا باش تشوفوهم في داك الشيء، راه دازوا في واحد الطرق صعيبة وتكرفسوا حتى هما عاد وصلوا لداك الشيء. تدبروا على الاول والثاني والثالث والرابع، واكثر من 6 ديال البنات كنعرفهم راهم عندي في المانيا وعندي في هولندا وعندي في بلجيكا، الله يسخر لهم، واخا يشوفوني وكيعرفوني وكيتواصلوا معايا لدابا. حتى هما كانوا في طنجه راه برع، ولكني كبار خرجوا، غادي يخرجوا وغادي يجيو لهاد الارض، ما غيبقاو. حنا كبارين جبناهم ويا ربي، وديما كنتغاوتو وديما كندابزو وديما كما قال هذاك ديما حاضين، والحاضي هو الله. وهكاك ما ناجينش، عاد غاديين هك وهك شوية، كي قال هذاك ربي شوية لعبدو. راه كاينين الناس هنا ضاعوا لهم ولادهم، راه ما غتسمعوش الخارج، راه كاين فرنسا ضاعوا لهم ولادهم، راه كاين انا كنعرفهم دياولي، وراه كتجيني مكالمات كي قال هذاك ديالي ضاعوا لهم ولادهم في فرنسا، ومشاو للطريق اللي قال كسري، مشاو للدروغه ومشاو لهادي ومشاو لهادي ومشاو لهادي، مشاو للمافيات الكبار. ولكني ربي رداد الوالدين تقهروا. دابا هذا الموضوع هذا انا منين سمعته ما نكذبش عليكم انا فرحت قسما بالله، لا فرحت، عجبني الحال، حيت داك الوليدات واخا تكون بنتك ضايعة، حيت انت اللي صيفطتيها للغابه، انت اللي صيفطتيها للوحوش ياكلوها، وانت السبب. الام هي المدرسة ديال ولادها. شو السبب؟ الام هي المدرسة ديال ولادها. الام منين ما تقبضش بنتها اولا الولد تقبض امه وتقول له انت مازال صغير ما عندك، انتم كتحرقوهم، انتم كتزيدوهم، انتم كتدخلوهم، كتسبقوا. شنو سحابك؟ الفلوس هنايا مشتا، هي ها الفلوس، ها الفلوس، ها. الفلوس، الفلوس مشتا، اجيو جمعوها، اجي جيبوا السيكان من هذا الفيديو هذا بالحرقه. هذه هي اللي هدرتني انايا، ولكني كنت انا مع هذوك الخوت اللي لاحوا الفيديوهات ديالهم، وانا كنصر سيدنا الا كان هذا الموضوع هذا بالنية غيردوا القاصرين للوالدين ديالهم احسن ما داروا في الجنة. شريتو جنتكم، شريتي جنتك سيدنا، شريتي جنتك لا رديتي لذاك الوليدات لمواتهم، واخا يكونوا كما بغاو يكونوا، كما بغاو يكونوا يرجعوا لمواتهم، حيت الحالة ما تتعجبش. الناس كيشوفوا غير سبك جري، سير جبري حرق ولدك، سير راه غيجلس لك في الخيرية. عرفتي شحال ديال الدراري في الخيرية؟ واحد منهم الا نجا. عرفتي شحال الدراري في الخيرية اللي كيتبعوا الكرسويات وكيتبعوا القراية ديالهم؟ راه كي هنا كي تما تبعتي قرايتك، كي هنا كي تما تبعتي قرايتك راك توصل، تبعتي التفاهة راك غتبقى في الزنقة. تبعتي التفاهة غتبقى في الزنقة، تبعتي قرايتك حتى هنايا لا درتي التكوين المهني راك كتوصل. ولكني الى سمحوا.